الآن وقلت يا رب. وبقول يا رب بارك في قوتي وقوتي، بارك يا رب وعليك دوكالي في دنيتي، ده انت الكريم بارك يا رب وعليك دوكالي في دنيتي، انت الكريم بارك يا رب. والبركة نور بنشوفه بعيون الرضا يملى الصدور، يطرح أمان يملى الفضاء، وقليلنا بالبركة يزيد وكترنا بالبركة يفيد، مش بالقليل ولا بالكتير، بالبركة تحلى اسمتي، بارك يا رب. وبقول يا رب بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا إخواننا وأحبابنا المشاهدين في لقاء جديد مع برنامج وقلت يا رب. وإحنا دايما بنقول يا رب، في الحرب بنقول يا رب، وفي السلم أو السلام بنقول يا رب. لما يبقى فيه ديمقراطية وشورى وحرية بنقول يا رب، ولو فقدنهم بنقول يا رب. لما بننشط في مجال ما بنقول يا رب، في السياسة، في الجوانب الاجتماعية، في الجوانب الاقتصادية، في الجوانب التعليمية، في الجوانب التربوية، في كل الحالات بنقول يا رب. بنقول يا رب مع الشبان، وبنقول يا رب مع الكبار والمسنين ومع الأطفال. وضيفنا اليوم أكيد بيقول يا رب في هذه الحالات كلها، لأنه هو ربط نفسه بالشبان المسلمين وربط نفسه بحزب السلام الديمقراطي. إنه المستشار أحمد الفضالي. أهلا بيك. اهلا بيك يا دكتور عاطف، اهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. والديمقراطية لكم يعني إن شاء الله. يا رب نتمناها دايما ان شاء الله. احنا بنبدأ بنتعرف بحضرتك، الاسم كامل ومكان وسنة الميلاد. احمد محمد بيومي الفضالي، مواليد عزبة الحريري. دي مكان كده حلو في الشرقية، مكان فيه الناحية الشعبية وولاد البلد والناس اللي ممكن تشوفهم زي شبرا. اسم تاني؟ عزبة الحريري في مدينة الزقازيق محافظة الشرقية. طب مين الحريري طيب؟ ما الحريري ده الحريري ده في لبنان بتنسب لا ده حريري بتاعنا احنا شرقاوي. ولا هو في اي واحد شغال في الحريري بقى؟ ممكن. على فكرة هو بيقولوا فعلا نسبة الى حد كان من الناس كبار التجار في الشرقية وكان بيتاجر في الحرير. يعني انت شرقاوي طيب يعني؟ بالظبط، مواليد طيب شاطر. اتمنى اكون طيب، اتمنى طبعا. وانت تعمل حزب وما تبقاش ما بقاش طيب ازاي؟ وتبقى طيب مثلا. لا هو مواليد سنة ممكن جدا. هو مواليد حاجه و60، لازم اقول ما يمكن. عايز اصغر نفسي، عايز اكبر نفسي. المهم انا بلغت من العمر 45 سنه، يعني اصبحت بقى ايه في سن. بس انا كنت رئيس لشبان المسلمين وانا سني 37 سنه. كنت الامين العام، وكان الامين العام هو المشرف القائم باعمال الرئاسه. جميل. وحينما انشات حزب السلام كان عمري اقل من 40، وتميت سن ال40 مع بدايه انتخابات رئاسه الجمهوريه اللي فاتت، وما كانش لنا نصيب نستكمل انتخابات رئاسه الجمهوريه. يمكن طب انتوا عشان الناس مش عارفه حزب السلام ده، انتوا حزب بالمعنى الحرفي ولا حزب اللي بيقولوا عليهم الديكور او استكمال الصوره او كده؟ انا مش بهاجم، انا عارف، مش بنهاجم. انت عايزني اقول طبيعه الحزب إيه؟ انا بقول لك يعني تعرفنا في دقيقه الحزب. هو الحزب الحقيقه يمكن اكيد حضرتك وصل لك طبعا، وبتقول لي بتسالني السؤال ده عشان انا اقول للناس. لان فعلا حزب السلام الديمقراطي هو من الاحزاب المتميزه في مصر، ومش متميز بعد انشائه، ده متميز حتى من قبل خروجه الى الشكل القانوني. الحزب بيتميز انه حزب، عنوانه كده على فكره، انه حزب لكل من ليس له حزب، لكل من لم ينتمي لحزب سياسي في مصر. حزب السلام الديمقراطي هو حزبه، ويستطيع ان يشارك فيه حتى بدون سداد اشتراكات زي الاحزاب التانية. وده شيء جديد في مصر، انك تلاقي حزب محامي ليك، مدافع عنك. عدد العضويه عندكم احنا اعلى نسبه عضويه في حزب في مصر، انا بقول الكلام ده على مسؤوليتي والجهات الرسميه تعلم ذلك. حزب السلام الديمقراطي هو الحزب الذي يلي الحزب الوطني الديمقراطي من حيث حجم العضويه ومن حيث القوه الشعبيه الحقيقيه في القاعده. عدده كام؟ يعني احنا وصلنا تقريبا
عدينا ال 100,000. بس دي عضويه فاعله ولا انتوا بقى عضوية مدام فاعلة. مجانا تقول لي يا عم بسم لي لا الاستمرار؟ لا لا عضوية، لا احنا هقول لك حاجه. لما انشانا حزب السلام الديمقراطي يا دكتور عاطف، كان الحزب بينشا في ظل القانون القديم ب 50 عضو، 50 عضو مؤسس بتوكيلات بتتعمل في الشهر العقاري، وتوافق عليها الجهات الرسميه وتوافق عليها الجهات الرقابيه. النهارده في ظل القانون القديم اللي كان بيجيز قيام الحزب ب 50، احنا انشانا الحزب ب 5016 توكيل، ولم يحدث، ودي ثابته في مضبطه مجلس الشورى على لسان السيد الفاضل صفوت الشريف رئيس مجلس الشورى ورئيس لجنه شؤون الاحزاب السياسيه، والذي اعلنها قبل الموافقه، قبل موافقه لجنه شؤون الاحزاب على الحزب. قال انا بطالب برفع النسبه التي يجوز تاسيس حزب على اساسها بدلا من 50 تبقى 100,000. فالبعض قال له 1000 كتير يا سعاده الرئيس، خليها 200 خليها 100. قال لهم 100 و200 ايه؟ اذا كان في حزب في ظل ال50 استطاع ان يقدم لنا 5016 توكيل عضو مؤسس. ده كان سنه 2005. طيب هنرجع بقى من البدايه نقول يا رب. يا رب. خلاص عرفنا ان انت 45 سنه مواليد الشرقيه عزبه الحريري، لو سمحت يا دكتور عاطف، وعشان كده بعتز بيها قوي عزبه الحريري. انت بقى دايما ناعم شويه كده يعني عشان الحريري. عشان الحريري بس النعومه، يعني النعومه اللي بيسموها النعومه الحذره، يعني هنشوف. يعني فيها نوع من الشد والجذب. انت بتقول سهل الممتنع. انت بتقول انت عامل الحزب وانت عندك 7 وكام و40 وكنت 40 سنه الا قليلا جمعيه يعني. الشبان المسلمين وانت 7. الحمد اكيد انت لله. دبلوماسي خطير. ليست الدبلوماسيه وحدها بالتاكيد، لانه اكيد محتاج جهد ونشاط واخلاص. وانا اقول لك مفاجاه بالمناسبه، عاده اللي بيشتغلوا في مجال السياسه لازم يكونوا، انت بتقولها بتحليها دبلوماسيين، لازم يكونوا يعني ايه، بيعرفوا بيلعبوا بالبيضه يعني اللفظ الدارج. لكن انا عايز اقول لك حاجه، انا بقدم نفسي دايما، يعني بقول نفسي اتمنى ان ولادي يبقوا زيي. انا عندي ابن عمرو يعني طلع احسن مني، بدعو ربنا انه يبقى فعلا نموذج كده للناس. عنده عشان كام سنة؟ عنده داخل عدى ال 20 سنه بكام شهر. عمرو نموذج للمتدين الشاب اللي ممكن تلاقي ابنك ملهوش تطلعات غير عباده المولى سبحانه وتعالى، غير انه يهتم بدروسه والعلوم الدينيه، غير انه يهتم بعباده المولى سبحانه وتعالى، غير انه يشارك ابوه في مسؤولياته وهو في هذا السن، وابوه يفوقه في العمر مرتين وشويه. دي نموذج انا فعلا عايز اقول مش شرط، وانا اتوقع العمر يبقى سياسي ما يبقاش رجل قضاء، ولو انه السنه دي لصالح حقوق وبيجيب تقديرات جيد جدا وامتياز، وهدفه انه يبقى وكيل نيابه. لكن انا شايف فيه الرجل المسلم السياسي اللي الرسول صلى الله عليه وسلم قال عليه المؤمن كيس فطن. دي اللي انا فعلا باكد عليها وبعمل عليها تركيز وسبوت، ان الناس بتفهم غلط ان كل سياسي لازم يكون كده. وبالتالي انا بشوف ناس كويسين عايزين يطوروا نفسهم للأسوأ عشان يصلح سياسي، ده خطأ. انا بقول ان انا استمريت على نهجي واستمريت على مبدئي، يعني مش عايز اقول لك الحمد لله لم اجرب، يعني ما فيش شباب يقول لك ما جربتش الممنوعات المخدرات مره، ما جربتش مش عارف ايه مره، ما جربت. انا عايز اقول لك من سن 16 سنه و6 شهور وانا بعمل، رغم كان ممكن ما اشتغلش. والدي كان مدير التربيه والتعليم وخريج الازهر في الشرقيه، واخواتي في حاله جيده، والاسره في حاله متوسطه الحال، ما احناش محتاجين. لكن اعتمدت على نفسي وبدات حياه قلت فيها فعلا يا رب، واعتمدت لاول مره ازاي الشاب يبقى بيذاكر وبيشتغل ويتجوز قبل ان يتم المرحله الثانويه. انا يمكن طيب هناخدهم واحده واحده عشان انت بتاخدني بسرعه، انا باخد منك الموضوع كله. الاول قول لنا المدارس، المسار التعليمي بتاعك ابتدائي اعدادي واحد. المسار التعليم بتاعي كان في مشاده حلوه قوي. مشاده بين الام المتحضره اللي هي يعني عايشه في المدينه، وبين الاب خريج الازهر اللي اصله من قريه تابعه للزقازيق. الام يعني عايزه تبقى ابنها في التربيه والتعليم. والدتي من الزقازيق، يعني امي من الزقازيق نفسها، المدينه. وكانت لها جذور شاميه، لها جذور من الشام. الوالد طبعا الزقازيق والناحيه الازهريه، يعني هي دي الاساس في التعامل، وكان مصرا على ان اولاده كلهم يخشوا الازهر، وفعلا نجح في كده، البنات والبنين. وجه علي انا، والدتي كان لها راي تاني. والدتي كان لها اخر اخواتك ولا ايه؟ لا انا ابن الزوجه الجديده،
والدي كان متجوز 2. كويس. الزوجه اللي جاب منها الاولاد الاكبر مني، كم وانا واحد؟ الابن عندنا 5 وعندنا 3 بنات. دول بالنسبه لزواج والدي الاول. اخواتي من ابويا. انا بالنسبه لوالدتي 8. وانت بقى؟ انا بالنسبه لوالدتي الابن الوحيد؟ الاول. لا مش وحيد، الحمد لله. الأول. انا عندي المستشار هاني الفضالي اخويا الاصغر، وعندي معتز اللي بعديه. عندي كمان بنات، عندي زيزي وعندي سناء وعندي خديجه. 6 يعني انتوا 6 و8. شفت بقى 14 ما شاء الله. عشان اللي كده بيطبق عندك عضويه كتيره في كفايه عليا قوي. بس طبعا احنا في اسرتين، يبقى كله يعني. داخل الازهر. جيت انت بقى ايه؟ انا جيت والدتي بقى حبت ايه تخالف، يعني لسه زوجه جديده وابنها اول مره عايز تفرح بيه، قالت ما ودوش ازهر. كان لسه كان سنه كام بقى؟ كانت حاجه و70. فالناس لسه فاهمه ان الازهر يبقى يعني حاجه وحشه، يعني او درجه ثانيه، وان التعليم العام ما كانش لسه بقى فيه مدارس لغات ولا المدارس المتحضره قوي دي. فوالدتي اصرت، ومن ورا بابا راحت مدخلاني ايه، قدمت لك مدرسه. المدرسه دي انا لغايه دلوقتي بعتبرها فعلا ايه، يعني ادتني معنى جديد، لان كان في خناقات دايما بين والدي وبين والدتي، ازاي انا في مدرسه مش في معهد ديني زي اخواتي. جيت في سنه 5 عشان تلبيه لرغبه بابا، كان بيحفظني القران الكريم وانا قبل ما اخش المدرسه خالص. فلما جيت وصلت لسن 5 ابتدائي كنت حافظ القران الكريم كاملا. في طبعا حضرتك عارف ان في مسابقه بتاعه القبول في المعهد الديني، لازم تكون حافظ القران الكريم، وبالتالي ممكن من غير ما تبقى في المعهد الديني، لو انت حافظ القران الكريم كله تخش مسابقه تؤهلك لانك تكون طالب في سنه اولى اعدادي. وربنا اكرمني ونجحت في اجتياز مسابقه القران الكريم بالكامل، والاحاديث اللي هي السنه والفقه، العلوم اللي حضرتك والاملاء، ونجحت فيها الحمد لله. ودخلت بدل ما اروح 6 فدخلت من سنه 5 على طول لاولى اعدادي. وفرت سنه يعني شوف ربنا سبحانه وتعالى. رجعت تاني للازهر. رجعت للازهر. فالازهر طبعا كان في مشكله ان الثانويه عندنا 4 سنين مش 3، مش زي الثانويه العامه. تفقد السنه اللي كسبتها. فقدت السنه اللي كسبتها. لكن كنت يعني متطلع دايما ان الواحد مننا مش بس يبقى طالب، يعني كنت بتتبع دايما لعصر الرسول صلى الله عليه وسلم. خلينا نكمل فضل. عشان بس لسه مشوارنا طويل. اتفضل. طيب دخلت بقى كانت الابتدائيه كان اسمها ايه؟ مدرسه الجمهوريه الابتدائيه. في الزقازيق ولا فين؟ في الزقازيق. في الزقازيق. والاعداديه كانت معهد؟ لا، معهد الزقازيق الديني اللي كان فيه الشيخ الشعراوي معهد الزقازيق رحمه الله. وكان فيها الشيخ عبد الحليم محمود. ده اعدادي وثانوي؟ اعدادي وثانوي، وهو طيب. معهد واحد. وبعدين الكليه؟ كليه الشريعه والقانون. الاول كليه الصيدله جامعه القاهره، دي طبعا كانت على عكس اتجاهي. يعني انا الوالد صيدله القاهره، صيدله الازهر. لسه كنت اقول لك صيدله الازهر. صيدله الازهر بالظبط. قعدت فيها قد ايه؟ ما قعدتش انا الحقيقه، هقول منهج لحضرتك بقى يعني. طيب. صيدله القاهره انا كنت ساعتها بشتغل في الكويت. لا خليني واحده واحده. يعني انت التنسيق حطك في الصيدله وانت حولت لان انا بسافر بره وبشتغل. كنت في وظيفه مرموقه جدا وانا في سن صغير على فكره. طب هنرجع بقى تاني، ما احنا لسه. تمام. بس احنا بس بناخد، عرفنا دلوقتي انك انت تمام. خلاص بقيت شريعه وقانون، دي تساوي الحقوق بالزبط. في القاهره او في عين شمس. بالظبط. نرجع بقى للمواقف اللي قلت فيها يا رب ونعم بالله. ابناء الزوجه الثانيه ووجود زوجه اولى وابناء الزوجه الاولى احيانا بيبقى مكسب واحيانا بيبقى عبء. وبيقول يا رب في الحالتين، بيقول يا رب لان في نوع من التنافس، في نوع من التدافع احيانا. فانت اكيد في موقف عشان انت ابن الزوجه الثانيه قلت يا رب. والله انا قلت يا رب كتير قوي في الحته دي. انا قلت يا رب يحفظنا البعض، لان انا عندي اخويا الدكتور ناجي الفضالي، ده اول دكتور مصري عربي يحصل على دكتوراه من لندن في علم الاستنساخ، اللي هو بيستنسخوا البشر. ودي معمول له هناك، بيروح لندن يدي محاضرات وبيرجع في نفس تاني يوم يعني. وده حاجه بتشرفني، انا بعتز بيه وبعتبر ده اضافه ليا انا شخصيا، مع انه ابن الزوجه الاولى، لكن قد يكون هو لا يختلف، مش عايز اقول الاكتر، لكن لا يختلف عن اخويا هاني او اخويا معتز. وبالتالي اللي انا بقول فيه يا رب الحقيقه ان ربنا يحفظ الاخوه دي. يعني ما فيش موقف اخر قلت فيه يا رب؟ لا في كتير. ما قول لنا بقى. لا يعني انا قلت يا رب مثلا لما جيت اول مره على مسؤوليتي وبدون علم الوالد، دي برضو كانت مشكله، يظهر ان انا كنت مناكف لوالدي شويه. ما يعني والدتي عايزه ان انا شايفاني ان انا طموح. كنت بالمناسبه في المعهد الديني في سنه ثالثه،
طلعت الاول على المعهد، وانا داخل المعهد جديد، ما دخلتش السنه الاولى ابتدائي زي زملاتي، فطلعت الاول. فطلعوا كان في مجله العربي بتطلع المسلم الصغير، حضرتك فاكرها؟ مجله العربي دي كانت على مستوى الوطن العربي كله، فجابت صورتي واسمي وكانت عامله مسابقه طلعتني فيها الايه برضه الاول. فدي ادتني دفعه وادتني نوع من الايه يعني الحماسه شويه. حاجه تانية قلت فيها يا رب، وفعلا ربنا سبحانه وتعالى كان دافع بيا فيها. كانت الشبان المسلمين في الزقازيق عباره عن نادي رياضي. الناس ما بتعرفش ان الشبان المسلمين دي انديه على فكره، قبل ان تكون مراكز للتاهيل الديني مش مجرد جمعيه والثقافي. لا مش مجرد جمعيه، ودي على فكره من افضل الانديه والجمعيات بتاعت الغلابه في مصر. يعني دي بتاعت الناس متوسط الحال وما دونه، يعني لكن الناس الهاي بتوع نادي الصيد والاهلي اصل هو في انطباع برضه احيانا الشبان المسلمين بنت عم الاخوان المسلمين. لا غلط، ده خطا على فكره، ده خلط خطير جدا. ليس هناك اي يعني لا تزامن ولا توافق ولا يعني توحد ولا تقارب حتى. طيب دول اتجاه ودول اتجاه. نرجع ليه. فقلت يا رب لما لعبت، كنت بلعب ملاكمه على فكره وانا صغير في ابتدائي والاعدادي. فجيت في الثانوي انا كانوا بيعملوا بطوله في الشبان المسلمين في الشرقيه، فنجحت فيها وطلعت فيها بطل الملاكمه الاول. فجم صعدوني هنا مصر عشان اروح الاتحاد واروح اشترك في بطوله دوليه. فكتبوا ان انا فعلا ما فيش حد تقدم غيري لبطوله للعالم اسمها بطوله العالم للهواء في الملاكمه. فقلت يا رب ان انا ربنا يعني يقف معايا فعلا في الاول، ان انا كسبت بطوله وانا يعني مش محترف بصراحه. كنت داخل في شبان المسلمين مش منتظم، يعني مش منتظم واخد كذا حاجه في وقت واحد. يعني كنت مثلا مهتم قوي ان انا اراجع القران الكريم عشان افضل حافظه، مهتم قوي ان انا اكتب وراسل المجلات والصحف. على فكره كنت براسل المجلات العالميه وانا ما بعرفش انجليزي، وفجاه الاقيهم مردين عليا. بس لازم يعني افتكر بفضل ربنا سبحانه وتعالى واخويا الدكتور ناجي اللي هو كان اكبر مني ب3 سنين ونص. فالحقيقه المرحله دي شهدت تغيرات فعلا. لما قلت يا رب ربنا وقف معايا، ولما سافرت الكويت اتفاجئت وانا سني 17 سنه. انت بتجري انا يعني ما انا بجري، انا خايف الاحداث تروح مني. بس اتفضل. انا بنرتب. خلينا في المدرسه، المواقف اللي قلت فيها يا رب اثناء ابتدائي اعدادي ثانوي قبل ما نروح الكويت واحده واحده. ما انا رحت الكويت وانا في الثانوي. طب ما خلينا اللي قبلها بقى. في الاعدادي. ده كان عامل لي نوع من يعني التميز، احساسي ان انا طب انت ما كملتلناش لما انت تصعدت في بقيت انت ما فيش لك منافس؟ ما فيش منافس وخدت البطوله. خدت بطوله. دي يعني لما رحت الكويت بقى، انا هاجي لحضرتك. انا رايح الكويت للعمل. ليه بقى؟ للعمل. ايه اللي يخليك تقول ده قرار غريب؟ قرار غريب جدا. انا في ثانيه ثانوي، في الاجازه بين ثانيه ثانوي وثالثه ثانوي. لسه خلي بالك في رابعه ثانوي في الازهر، يعني ثالثه ورابعه. الحقيقه كان القرار ده غريب، بس كان موفق بشكل في الامور الطبيعيه. لو انت قست الامور بمقياسها الصحيح تقول ده قرار فاشل، لا يمكن حد يروح الكويت هيشتغل ايه، ده معهوش مؤهل. لكن انا ربنا اكرمني في حاجتين، ان انا شاركت لما سافرت بدعوه زياره. خلينا الاول في القرار. اصل القرار انه تسافر، وفين والدتك وفين والدك؟ زي انا هقول لك بقى. انا سامع ان في بطوله للملاكمه للهواة في الكويت. كويس. والبطوله دي لازم حد يصعدك فيها. يعني ما ينفعش انت تروح منك لنفسك كده، تبعت لهم مش هيردوا عليك. كويس. ما كنتش اعرف ان انا لو رحت على ارض الواقع فعلا وحاولت، دي لا يمكن. انا بقول يا رب، بس لا يمكن اتوقع ان يحصل موافقه ان انا اشارك في الايه. دي حاجه يعني عارف لما حد بيحلم، انا بشبهه بالحلم. المهم حضرتك الكلام ده فعلا ربنا وفقني في ان انا اخد قرار سفر. والدي يعترض ووالدتي توافق. فوالدتي وافقت على السفر. رحت اطلع جواز السفر، قال لك ممنوع، لازم الوالد يجي يطلع لك جواز السفر، ولي الامر. راحت والدتي بعت معايا اخوها الله يرحمه خالي دلوقتي. فخالي ابراهيم ده الحقيقه جه عمل موافقه وتحمل بقى الكارثه الكبيره من بابا لما مسك كده على الشاشه. جماعه المنافسين السياسيين يقول لك ده تزوير مبكر. لا مش تزوير. ده الراجل جه ان هو ولي امري. هو فعلا في حاله عدم وجود الوالد، مسافر او مريض او ما جاش معاك وجه الخال، مفيش مانع. ده قانوني 100%. انت ما قلتش الوالد متوفى لا قدر الله، ما قلتش الوالد مسافر بره، انت ما قلتش اي حاجه غير واقعيه. وافق الخال على كده، والحمد لله خلصت جواز السفر وسافرت الكويت. تذكره دي كانت سن والدتي ربنا يكرمها بقى. والدتك بتعمل كانت؟ والدتي لا من مصروفها، ومن هي طبعا والدها كان تاجر مسوغات ذهبيه، وتاجر اللي هي محلات، اللي كان زمان في محلات انتيكات، الحاجات اللي هي الاثريه اللي بيبيعوها. لا دلوقتي ممنوع تبيع الحاجات. كانوا بيبيعوا حاجات فعلا اللي هي محرمه دلوقتي.
محلات انتيكات، وفعلا لما ورث منه حتى جزء من الانتيكات دي. لكن للاسف بعد كده خلاص بقى الامور يعني عشان كده دايما اقول للناس اوعى تفتكر ان انت هتعيش عيشه ابوك. فكر ازاي تحافظ على مستوى معيشه ابوك. لو قدرت تنجح في كده انت فعلا طمنت اهلك عليك. طيب نرجع للكويت. نرجع للكويت. الكويت بقى حصل فيها حاجه غريبه جدا. دخلت عاملينها مستويات، فانا ما وافقوش عليها في الاول. فواحد من الناس المسؤولين سكرتير اللجنه اللي بتشرف على قال انت ازاي جاي لوحدك كده وجاي؟ انا كان ليا واحد قريبي هناك، يعني الحقيقه قريبي ده كان شغال في الهندسه والمعمار والحاجات دي. فحتى والدي مسك والدتي قعد يقول لها ابنك هيشتغل في المعمار. ابنك من يعني الدكتور ناجي اخويا كان بقى لسه مخلص ودخل كليه الطب وطلع الاول على الشرقيه في الثانويه الازهريه. فعايز يقول لها شوفي ابنك من ابن الحاج فابنك هيشتغل في المعمار. المهم ربنا اكرمني واتغيرت الحياه بالنسبه لي في اللحظات دي لما وافقوا ان انا العب مع فرق الهواه الموجوده. ولعبت مع فرق الهواه هي غير رسميه، لكن خدت البطوله، لعبت قدام روسي وخدت بطوله العالم للهواه في المستوى ده اللي هو تحت سن 17 سنه. بعديها الحقيقه دخلت في مجال غريب جدا بسبب البطوله دي. رشحوني ان انا اكون مندوب تجاري لشركه من الشركات التجاريه في الكويت. مندوب تجاري بقى واحد يعني صغير في السن بس ما يعرفوش على فكره. الغريبه الشركه دي عينتني، الراجل رئيس الشركه عارف ان انا عندي 17 سنه وبيقول للناس انت عنده 27 سنه عشان عملني مندوب تجاري. مندوب تجاري نزلت اتفق مع الناس اللي هو بيتعامل معاهم، حققت له. كان نشاطها ايه؟ كان نشاطها بتاخد المساكن الجاهزه هي اللي تنفذها، وعنده قسم تجاري بيورد لبعض الجهات الحكوميه حاجات، فانا اروح للجهه الحكوميه واعرض عليها المنتجات اللي هو بيستوردها لصالح. كان لسه الكويت يعني حاجه و80 ما كانتش بالشكل اللي فيه دلوقتي. ربنا اكرمني وحققت طفره جدا مع الشركه المتحده للتجاره والمعادن. لغايه دلوقتي هي دي الحاجه اللي انا فعلا لما قلت يا رب فيها ربنا اكرمني. والاول مره بقى يا دكتور عاطف بصراحه فجاه انت بتاخد مصروفك وفجاه والدتك يعني جايبه لك حق تذكره وكام جنيه كده يقعدوا معاك بالعافيه. فجاه تلاقي نفسك معاك. لما عملت اول عقد 100 بيت، حاجه اسمها البيوت الجاهزه، عقد سابقه التجهيز. سابقه التجهيز دي بيعملوها خرسانات جاهزه. هي كانت شركه خرسانات جاهزه متعاقدين معاها وياخدوها. شركه النيل في القاهره بالظبط حضرتك. وكانت لها انشطه اخرى اللي هي التوريدات للحكومه. المهم خدت عقد ال 100 بيت. انا فوجئت ان العموله بتاعتي العموله معموله مش عارف 7% او 8% حاجه زي كده. 7% طلعت كبيره جدا. 7 بيوت 7 بيوت كبيره جدا فعلا. 100 بيت يبقى 7 بيوت. انا فاكر لما جيت هنا وامن الدوله بقى قال تعالى، كان انا جايب الفلوس دي كلها منين؟ انا فاكر اليوم كان معاك بقى كام؟ كان معايا اول زياره ليا مصر كان معايا حوالي 100,000 وشويه دولار. جنيه. كان الجنيه على فكره سنه بالظبط سنه 84. لا 83 وبعدين بعدها 84. 83. المهم حضرتك الفلوس دي طبعا كانت كتيره طبعا. طب عرفوا منين ان معاك 100,000؟ ما انا هقول لك بقى ليه. رحت حطيتهم في بنك وانا سني قاصر اقل من 18 سنه، ماليش اسحب. لازم والدي يجي معايا. فالبنك شك جايب الفلوس دي منين؟ فبلغه. لا كانت حاجات كلها غير عاديه على فكره. فجي والدي معايا عشان يضمني عشان اسحب الفلوس. والدي جه المره دي ما خدش بالك. خلاص ما انا اقول لك بقى ده بعد طبعا احنا تجاوزنا. انت ما سالتنيش عن والدي كان بيعمل ايه في الفتره دي. يعني لو قلت لك انت قعدت قد ايه في الكويت كام سنه؟ لا ما قعدتش كام سنه، ده انا اقول لك شهور ولا شهور. كانت حاجه جميله قوي لما ربنا، ما انت لما بتقول يا رب فعلا وتكون خالص النيه لله. انا ما عنديش اي غرض. انا في سني ده هفكر في ايه؟ هفكر انا اعمل ايه غلط؟ انا بفكر ان انا ابقى ليا دخل مستقل. بفكر طبعا زي كل الناس اللي عندها عربيات شيك. احنا كان عندنا عربيه كده زي كل الناس اللي هي ال 28 مرسيدس قديمه. ازاي تبقى عندك؟ كان عندي اخويا بس كبير جاب عربيه يعني حاجه حديثه شيك. فكرت انا كمان اعتمد على نفسي واجيب، لكن ما كنتش اعرف ان انت برضه ما قلتليش قعدت قد ايه. هقول لك. اول زياره هي دي اطول مده قعدتها. قعدت فيها حوالي 4 شهور او 5 شهور. دي اطول عشان الحق بدات الدراسه وانت المدرسه شغاله وانا هناك. وما كانش في ترم بقى، كان بنمتحن في شهر 5 في الاخر. فتيجي انت. فانا جيت تقريبا قبل الامتحان بشهر ونص شهرين. ذاكرت وكانت المفاجاه ان انا نجحت. ما كنتش اتوقع انجح اصلا. سنه ثالثه. بس انت قلت انا في ثالثه طلعت الاول على ولا كانت ثالثه؟ لا يا باشا، لا ثالثه اعدادي. ثالثه اعدادي. دي ثالثه ثانوي. ثالثه ثانوي انا ما كنتش اتوقع ان انا انجح فيها. وكان والدي دايما يقول لي هتسقط لو وصلت الليل بالنهار هتسقط. والدي طبعا الله يرحمه
كان محب جدا ليا، وكان حبه ده ظاهر في طريقه تعامله معايا. الشده معاك. بالظبط في الشيء. لا ما كانش شديد على فكره. والدي كان بيمثل الاب المثالي اللي انا فعلا اتمنى وما اعرفش اكون زيه. دي حاجات بتفكرني بحاجات تاثر. احيانا الانسان فعلا بيتعرض لمواقف يفتكر فيها كنت بتتمنى يكون والدك موجود وتعيش معاه اكتر، وتعوضه عن اي لحظه يفكر فيها ان ابنه بيفشل. دي مهمه جدا. هو توفى وانت كنت؟ توفى وانا سنه 2001. طيب كنت كبرت يعني؟ كنت امين عام الشبان المسلمين. طيب يعني لحقك في نجاحاتك يعني بس الاب ترجع الصالح. للكويت. الاب وسنه ثالثه نجحت. الاب الصالح شيء جميل جدا. هنرجع للوالد في مره يعني، هنتكلم تاني. تمام تمام. ارجع بقى القصه اللي غير عاطفيه خالص. بسم الله الرحمن الرحيم. نجحت في ثالثه، وكانت اكبر فرحه. اكيد الاجازه جت. اكبر فرحه للوالد. رجعت تاني على الكويت. كانت اكبر فرحه لوالدي فعلا ان انا نجحت في ثالثه ولسه سنه رابعه، لان الثانويه الازهريه 4 سنين مش 3 سنين. خلصت الثانويه وعايز ارجع للكويت. والدي كان باعت لي خلاص ثانويه يعني خلاص سنه ثالثه. ثالثه والدي كان باعت لي جوابات مؤثره جدا، يعني انت لو قريتها لازم تبكي وانا في الكويت. يعني معناها ان انت بتخالف ربنا وبتخالف الشرع، انك تخالف عشان عصيه او لا هو ما كانش بيعتبرني عصي، بيعتبرني ان انا بجازف بمستقبلي. هو كل خوفي على مستقبلي. ما عندناش حد ما خدش مؤهل عالي. هو في اعتقاده لو في واحد من ولاده ما خدش مؤهل عالي يبقى هو المسؤول كوالد. ودي احساس الاب اللي انا بتمنى ان كل اب يبقى زيه بجد. انا بتمنى ان انا نفسي مهما كنت مثالي اتمنى اكون زي ابويا في خوفه على اولاده، خوفه على اسرته، خوفه على ان حد يفقد دينه، يفقد مصيره، يفقد مؤهله، يفقد اسرته. ودي حاجه انا بشوف الناس الايام دي بستغرب ان نرجع بالظبط. نرجع تاني لسنه رابعه. تروح الكويت بعد رجعت الكويت بموافقه يعني ايه، كان فيها رضا من الوالد. كان فيها رضا من الوالد. انت عملت ايه الاول بال 100,000 اللي انت راجع بيهم دول؟ اشتريت عربيه بي ام دبليو، فاكر انا كده كانت احدث موديل بقى والناس. طب انت تلميذ في ثالثه تروح المعهد الديني، ففي مدرس قال لك الجدع ده لازم يسقط، الولد ده لازم يسقط. ايه داخل لي بالعربيه عند المعهد الديني بي ام دبليو، كانت سبور. كانت بكام؟ كانت بحوالي حاجه و40,000 جنيه. حاجه يعني يعني حاجه و50,000 جنيه. كانت باستيراد من بره وانا خدتها بالسعر ده. المهم حضرتك طب والدك والدتك ليه رضيوا انت تروح معاك قرشين تروح تجيبهم عربيه؟ لازم يبقى عندي عربيه. ما هو مش هيمنعك يعني انك تجيب عربيه عاديه لانه لا ما هي دي خلي بالك. انا ما جبتش عربيه بقى في احدث كمان يعني، في حاجات اغلى. انا جبت عربيه مستعمله يعني استيراد من الخارج، مش مستعمله في مصر. انا جبتها من المينا من اسكندريه. المهم حضرتك ربنا اكرمني وبدات في التوقيت ده. والدي بقى ما رضاش يخليني امشي هو ووالدتي الا ما اتجوز. يعني دي حاجه فعلا جميله في الاب انه يخاف على ابنه من الانحراف. مش بس يعني في الاجازه بين ثالثه ورابعه يعني عمل لي ساعدني على ان انا طب كان قدامك عروسه بنت خالك بنت عمك بنت خالك؟ بنت الجيران الحقيقه. وهي كان هم معجبين بيها اصلا؟ بنتي. وانت ما كنتش جميله كانت معجب بيها ولا كانت مش في لا برضه معجب بيها. انت عايز تديني بدايه معجب بيها اكيد لان ما كنتش قاعد كل ده. انا اقصد انت كانت انت اللي مفجر للموضوع اما لحظه ارتباطك بيها. طبعا يعني اكيد. بس انا ما كنتش مستعجل على الجواز. يعني حد ما بيفكرش في المستقبل بالشكل الايه المثالي اللي بيفكر بيه والدك. الوالد بيفكر بطريقه مثاليه قوي. انت بتفكر بطريقه خطوات ماديه، ازاي تحسن وضعك المادي، ازاي تبقى متفوق في دراستك. طب هي كانت طالبه لسه؟ كانت طالبه برضه في سنه ثالثه اعدادي وراح اولى اعدادي، راح اولى ثانوي. وكانت من المتفوقين جدا على فكره. بس هي كانت تعليم عام ولا ازهري؟ تعليم عام مش ازهري. بس تبقى يعني غريبه شويه، طالب داخل على شهاده ثانويه وهي ده اولى داخل على اولى ثانوي. ساعه الخطوبه زوجين يبقوا طلبه دول عمالين يذاكروا. اتجوزتها وهي في اولى ثانوي. بعمل الواجب اتجوزتها كنا بنعمل واجب سوا على فكره. اتجوزتها وهي في اولى ثانوي راحت ثانيه ثانوي في الاجازه. تم عقد القران والزفاف وربنا اكرمنا، جبنا اولاد كبار عن السن. خلينا واحده واحده. رحت الكويت بقى. رجعت الكويت تاني. يعني انت اتجوزت وسبتها؟ سبتها طبعا هنا مع الاسره. كانت الاجازه الصيفيه. في الاجازه جميل. رحت برضه نفس الشركه؟
نفس الشركه طبعا. آه. الشركه دي فضلت معاها لغايه ما انا اللي سبتهم. عملت للأسف. ايه بقى في الاجازه دي؟ عملت نتيجه مماثله للاولانيه ولا كانت اقل؟ الاجازه اللي بعد اللي بعد رابعة بقى. ثالثه، بعد ثالثه. اللي بعد ثالثه، لا ما هي ثالثه هي اول اجازه ليا. اه يعني في اجازه اللي انا خدتها اللي هي بين ثانيه وثالثه. الاجازه اللي بتاعه الثالثه دي اللي انا خطبت فيها وكتبت الكتاب. كتبت الكتاب. رحت بقى رحت ورجعت بسرعه تاني مع بدايه حوشت قد الدراسه. ايه بقى في المره دي؟ لا كان كتير الحقيقه، كان برضو ربنا كرمني كتير جدا ان انا بقيت مدير تجاري للشركه على فكره. كان عندي اقل من 18 سنه. وانت رايح مؤقت، ازاي يعينك مدير؟ بس انا ده في مشكله تانية قابلتهم. اتضح ان لا يجوز ان هم يعملوا اقامه لحد ما تمش ال 21 سنه. دي بقى مشكله تانية. فالراجل عمل حاجه غريبه قوي. الراجل ده اسمه ابو بدر الشراح رحمه الله، يعني كان كويتي ومن الناس اللي هم محبين جدا للازهر. يعني فرحان قوي ان انا يعني ازهري في التعليم الازهري، وان انا بشتغل، وان والدي ازهري. فكان دي شغلاه، والصدق طبعا بتاعي واخلاصي في عملي ده كان يعني مثلا كانت ما كنتش مسموح لي اسوق في الكويت عشان لازم الليسن اكون تميت 18 سنه. فكنت اضطر امشي عشان اركب مواصلات. فهناك ما ينفعش تمشي في الكويت، ممنوع، لان ممكن الانسان يسيح. ما انت عارف بتسافر الخليج طبعا. وكان في شهور بقى انت بتسافر دايما في شهور الصيف اكتر عشان تعوض تيجي في بدايه الدراسه او في نص الدراسه. الحقيقه شفت فيها برضو الكويت ايام جميله وقاسيه في الاول، لكن بعد كده كانت ايام فيها نوع من الايه يعني الرفاهيه، انك انت بتروح تقعد 3 ايام. ولا عينك مدير تجاري. بقيت اسافر 3 ايام وارجع مصر. يعني اجي يعني قال لك انا عايزين عماله للشركه، خلاص يبقى احمد الفضالي ده يبقى هو المسؤول، هو لبق وواجهه كويسه لينا، هيبقى هو المدير التجاري يروح يختار العماله المصريه من مصر. فكنت اجي يحجزوا لي في شيراتون القاهره، ده ما كانش فيه غيره بقى مشهور. كان لسه الكونراد والماريوت وهيلتون رمسيس كل ده كان لسه ما طلعش. فالحقيقه شفت ايام جميله. كنت اقعد في شيراتون القاهره واجيب الوالد والوالده عشان يشوفوني، عشان بختبر العمال والمهندسين والكفاءات اللي هي اكبر من سني. وزوجتك مقيمه معاك بقى ولا بتسيبها بقى؟ لا زوجتي معايا طبعا معظم الوقت. يعني انا طالما موجود هنا اكيد الزوجه معاك. في التوقيت ده ربنا اكرمني بان انا يعني عملت ماليه كويسه. يعني عملت مش ثروه، عملت مبالغ ممكن ان انا ابطل اسافر بعديها، لان انا كان كل ترتيبي مش هقدر اسافر وانا في الجامعه. وده فعلا يعني انا رتبت اموري لدرجه لما جيت تنسيقي، لما جبت مجموع الثانويه الازهريه على فكره كان مجموعك يدخلك صيدله وطب لو عديت ال 80 على طول. عديت 80%، فما بالك انا متفوق طبيعي بجيب فوق ال 90. فلما جيت خشيت الثانويه ما فيش حاجه اسمها تجيب 90، ما فيش حد بيجيب 90% في التوقيت ده. كان كله حاجه و70%، 80%. الاول على الجمهوريه كان حاجه و80، الاول على الجمهوريه على كل معاهد الجمهوريه. جبت كام انت بقى؟ ربنا اكرمني انا كنت جايب حاجه و70. حاجه و70 عشان كده ودوني صيدله. كانت مفاجاه ان واحد راح صيدله فيروح يطلب تحويل ورقه لكليه الشريعه والقانون. انا مش قادر انسى اليوم ده. اليوم ده رايح الكليه والله كانوا زعلانين في كليه الصيدله وفي جامعه الازهر. ازاي واحد رايح انت علمي علوم ناقل ليه كليه الشريعه والقانون وهي للادبي؟ بس انا الحقيقه كان في التوقيت ده رتبت شكل حياتي. فكرت ازاي انا عايز احقق خطوات يعني في المستقبل. ما رحتش تجاره ليه؟ لانك انت مثلا مش غاوي على فكره. ودي برضو من ضمن الحاجات اللي خلتني ما اسلكش مسلك لا تجاره ولا استثمار ولا اقتصاد بعد التخرج. انا كنت فعلا بعمل كده بس عشان احافظ على القرشينات اللي احنا اشتغلنا بيهم في الكويت ما يروحوش مع الوقت، وتفاجئ ان انت بعد ما تتخرج تبقى موظف تاني على قد الحال وتحت الحال بشويه. فربنا اكرمني ان انا فعلا خلصت الجامعه بعد الثانويه. طبعا خلصت الجامعه وانا على تردد مع مصر. يعني طيب سنه اولى. انت في الجامعه ما كنتش بتروح الكويت؟ لا اولى بس. اولى اللي انا سافرت فيها الكويت. الاجازه بين ثانيه وثالثه متهيألي سافرت عشان كان ليا مستحقات هناك وبس. على كده ما قدرتش اسافر تاني. الفلوس اللي بتجيبها وبتحوشها دي ما بتعملش بيها بيزنس؟ عملت مزرعه دواجن. عملت مصنع طوب اسمنتي. عملت معرض سيارات كبير كنت بجيب عربيات على فكره من ليون وانا بس ده وانا في الكويت كمان. يعني وانا بسافر الكويت وبرجع كنت بستورد عربيات من ليون في فرنسا وتيجي محمله في المركب بال20 عربيه و30 عربيه وانزلهم. فالناس برضو لو كتبت باسمي ما اعرفش ايه انقلها الا لما اجيب الوالد. شغلانه كده يعني. كانت حاجات كلها عجيبه. دخل بقى معاك ناس كبار شويه ولا معايا؟ كان اخويا الدكتور ناجي ده كان بلغ السن القانوني طبعا.
احيانا كنت تعبوا معايا الحقيقه الدكتور ناجي، اللي انا يعني ببعت له كل تحيه وتقدير، لانه هو بعد والدي على طول الحقيقه في المنزله والحب اللي بين الاخوه. والاصغر مني على طول اللي انا برتبط بيه نفس الارتباط هاني اخويا اللي هو مستشار قانوني. نفس الوضع الحقيقه. مشيت الامور بعد الجامعه، التخرج طبعا كان كل هدفي ان انا اعمل في مجال قضائي محترم. كان التوقيت ده التوقيت اللي انا خلينا يعني انت دلوقتي عندك معرض سيارات، مصنع طوب اسمنتي، مزرعه دواجن، دول فضلوا شغالين معاك؟ شغالين، بس شغالين بقى ايه؟ شغالين الشغل اللي هو على قده قوي، يعني يكاد يكون الدخل مفيش. انا حد بس محافظ على القرشين اللي معاه، حد محافظ على الفلوس اللي معاه. كنت بتدير الحاجات دي بنفسك ولا بقى؟ لا، بنفسي. مزرعه الدواجن دي ما كانتش بتشتغل طبعا، مجرد ان انا اجرها. حصلت على ولا كنت باجرها. ايه تاني هقول لحضرتك؟ في حاجه تانيه، اشتريت حته ارض وسبتها، حته ارض سبتها مباني كبيره عشان وغلت وفعلا ونفعتني. شاركت اخويا يعني في حاجات تانية برضو اقتصاديه وتجاريه بيعملها. ايه تاني؟ بس يعني كان كتير بصراحه عليا. وزوجتك ماشيه في التعليم بقى ولا وزوجتي ماشيه في التعليم؟ لا تولد وتتعصر؟ لا ماشيه في التعليم. لا دي لم تتعثر سنه واحده. دي ما شاء الله متفوقه من يومها، ومعاها وهي خريجه بكالوريوس تجاره دلوقتي. الحمد لله. انا عايز اقول لحضرتك عليه ان في حاجه مهمه جدا، ان احنا فعلا كملنا التعليم بشكل متناسق شويه. يعني كان عندنا بنتنا نانسي اللي هي دلوقتي بقت دكتوره صيدلانيه. ده اتولدت بقى وانت في سنه كام؟ دي اتولدت نانسي وانا في سنه بعد اجازه رابعه. قبل النتيجه يعني؟ قبل النتيجه تقريبا، لان بينها وبين كانت امها في اولى جامعه بقى. بالظبط. لان انا مش فاكر سنوات بالظبط بصراحه، بس اللي انا فاكره. بس فاكر انك كنت طالب ولا كنت لا كنت طالب. اتخرجت ازاي؟ ما ده نانسي دلوقتي دكتوره صيدلانيه. هي شريعه 5 سنين ولا 4 سنين؟ لا صيدله. لا انا شريعه 5 سنين. انت شريعه 5 سنين. فانت كنت بعد رابعه. والثانويه العامه والثانويه الازهريه 4 سنين، يعني في سنه زياده هنا. انا بتكلم على لما اتولدت نانسي كان لسه قدامك سنه. بالظبط. بالظبط. فاللي انا فاكره ان الفرق بين نانسي وعمرو انا جبته اللي بعد نانسي جبته يعني بقيت اب البنت وابن بقى وانا لسه في الدراسه في الليسانس في سنه 5 في الاجازه. يعني هم ورا بعض. في الاجازه بتاعت نص السنه بتاعت الليسانس، اللي هو الليسانس عندنا سنه 5 مش سنه 4 زي الكليات الثانيه. فلا مش جم ورا بعض، فرق بينها وبينه كبير. فرق بين نانسي وبين عمرو كبير 5 سنوات تقريبا. طب يبقى اجازه رابعه ثانوي. بالظبط. مش رابعه جامعه عشان كده رابعه ثانوي. لا مش رابعه جامعه نانسي. لا نانسي في الاول. يعني انت وانت في ثانوي عشان كده ثانويه ازهريه كان عندك نانسي ولسه ما خلصتش بالظبط، لسه ما دخلتش الجامعه. جالك عمرو. لا انا فعلا نانسي جت. ما انا بتكلم على عمرو. عمرو جه في الليسانس في الاجازه بتاعه سنه 5 في وسط السنه اخر سنه. في وسط السنه يوم 14 1 90 السنه اللي انا اتخرجت فيها. انا خريج سنه 90. طب انت كنت طالب فاضي تروح الكليه وتواظب ولا كنت برضه بتتشطر؟ هقول لك بقى بصراحه. لان انت يعني انا مزرعه دي نصيحه. ما انا ما بشتغلش عشان اكون امين، انا شغلي كله كان في العربيات اكتر. مروح اسكندريه اجيب العربيات وتروح تتوزع على المعرض. عندي معرض في الزقازيق بيعرض جزء صغير، لكن المعارض الثانيه. طب الانشطه من دي اللي مستمره حتى الان؟ هل السيارات بتتاجر فيها؟ لا الحقيقه هي المدام بس بقت لها دور اقتصادي شويه. في بقى حاجه يعني ايه زي مبنى سياحي كده، ده في البحر الاحمر. دي حاجه مختلفه تماما عن اللي احنا كنا بنشتغله. لكن انا بقيت موظف عام في مجلس الشعب وبقيت رئيس حزب، فما ينفعش ليا ان انا ادير مشروعات تجاريه او استثماريه. نرجع بقى لما اتخرجت. انت بقيت تقول انا مش عارف. لما اتخرجت كان كل هدفي ان انا ابقى في النيابه. هدف اي واحد بيخش الحقوق او الشريعه والقانون او حتى في كليه الشرطه، هدفهم ان هم بعد ما يخلصوا يخشوا النيابه العامه. تمام. وربنا سبحانه وتعالى حقق لي الحقيقه الهدف ده بشكل جميل جدا، ان انا اتعينت يعني قبلت عضو في ال4 هيئات قضائيه، لان انا كنت الاول على كليه الشريعه والقانون جامعه بالقاهره، لان احنا عندنا كليه الشريعه والقانون جامعه الازهر باسيوط، وعندنا بدمنهور، وعندنا في طنطا، وعندنا في القاهره 4 كليات. دلوقتي ما شاء الله زادوا بقوا 6 أو 7. فالحقيقه ربنا حقق لي املي لما طلعت، كانت اكبر فرحه فعلا. واكتر حاجه كنت بقول فيها يا رب وربنا حققها هي الليسانس. لان لو كان يعني لو كنت حققت كل اموال الكويت وكل اموال الخليج وما طلعتش الاول على كليتي في سنه 5 في جامعه الازهر، انا ما كنتش هشعر بالسعاده. دي كانت الدفعه وده كان التميز، وده اللي شهد بيه اللي انا بشكره عليه الدكتور فتحي سرور في اول اختبار ليا غير بيه حياتي، لما هقول لك عليه دلوقتي. الحقيقه لما ربنا اكرمني وبقيت الاول، لقيت الجرايد جايبه صورتي
جورنال الاخبار جاب صورتي لوحده كده في الصفحه الاخيره، الاول على كليه الشريعه والقانون احمد فضالي كده. دي حاجات اكيد اسعد من كل المعارض وكل المزارع وكل الحاجات اللي انا كنت بفكر، وكل العربيات. على فكره انا كنت في الدراسه، ودي نصيحه لاولادنا واخواتنا الصغيرين اللي في الجامعات، كنت في الدراسه بركن عربيتي واركب مواصلات عشان اذاكر في الطريق، لان انا كانت البيت في الشرقيه والجامعه في القاهره في شارع الازهر. كليه الشريعه والقانون ما زالت حتى الان لم تنتقل مع الكليات العمليه الاخرى والعلميه. عشان كده كان ربنا موفقني فيه ان انا حتى في الوقت بستثمر الوقت بتاع السفر في المذاكره. كانت في حاجه غريبه قوي الناس بتلاحظ عليها الجيران، ان انا ممكن اوصل الليل بالنهار في مذاكره الشريعه والقانون. يعني ممكن ما انامش لمده يومين بذاكر بصفه متواصله، ولو نمت اعاقب نفسي، انا نمت ساعتين خلال 24 ساعه. فده خلى الناس اللي كانوا في المدينه الجامعيه هنا، المدينه الجامعيه، وكانوا متفوقين. على فكره المدينه الجامعيه ما بتدخلش الا المتفوقين، فالمدينه الجامعيه كان فيها عدد كبير من زملاء اللي كانوا بينافسونا في الليسانس طلعوا اقل مني تقديرا، وده شيء بحمد ربنا عليه. بقول بالفعل ربنا وقف معايا، لان انا فوجئت بقى باللي انا هقول لك عليه. لما طلعت الاول تم قبولي معيد في كليه الشريعه والقانون، دي كانت حلم لاي حد. تم قبولي بكافه الهيئات القضائيه، النيابه العامه، ان الشرط انك تكون جيد. انا جايب جيد جدا مع مرتبه الشرف، جايب كل المواد القانونيه امتياز. فدي كانت حاجه فعلا تسعد اي حد كان هدفه ان يبقى في مجال الحقوق او القانون. ومع ذلك ربنا اكرمني في نفس السنه اللي فيها تعيين النيابه وتعيين هيئه قضايا الدوله. في نفس السنه كان هناك مسابقه اعلن عنها مجلس الشعب، وهي المسابقه الاولى والاخيره في تاريخ المجلس. على فكره المجلس عاده لما يجي يختار ناس قانونيين ليه بيعينهم بشكل ايه؟ يعني ابن رئيس وزراء سابق، ابن وزير حالي، لان ده مجلس الشعب فبيستمر داخل المجلس مدى حياته. يعني بيبقى صراحه في موقف شيك، يعني حد في وظيفه مش في مجلس الوزراء موظف، لا مجلس الشعب ليه بريق تاني. فربنا اكرمني، شفت المسابقه بتقول ان لازم يكون جيد جدا على الاقل، ويكون احد خريجي او العاملين في مجال الهيئات القضائيه. رحت قدمت، وفوجئنا بقى دي كانت اول مره التقي بالدكتور فتحي سرور، كان سنه 91 وكنت خلصت جيش. انا خلصت الجامعه واعلنت نتيجتي والتحقت بالجيش، عشان انا بعتبر ان ما اداش الخدمه العسكريه على فكره ناقص الاهليه، انا اسف، الا اذا كان اعفي عنها او اجبر على عدم الدخول فيها. فلقيت فعلا الفرصه عمرك بتجيلك انك انت بتقدم على افضل وظيفه قانونيه في مصر. الوظيفه دي هي بحث للقوانين والتشريعات اللي بتصدر في المجلس. يعني انت حلمك كله كراجل بتنجح في مجال الاقتصاد او في مجال الطب او في مجال الهندسه انك انت تبقى عضو مجلس شعب عشان تشارك في التشريعات وتدافع عن الناس وتشارك في بعض القوانين المهمه، ويضاف ذلك الى تاريخ حياتك. النهارده انت موجود في المجلس وبتشارك في صياغه جميع القوانين، وبتشارك ايضا انت في المطبخ بقى وبشكل يعني محترم. ما انتش مثلا موظف كاتب ولا لا، بشكل راجل بتعمل عقلك. يعني احنا صدر لنا قرار ان احنا عملنا في مجلس الشعب هو من الاعمال النظيره للساده القضاه وفقا لقرار المجلس الاعلى لقانون المجلس الاعلى للهيئات القضائيه، ووفقا لقرار وزير العدل. ده شيء احنا بنعتز بيه طبعا. فالعمل ده الحقيقه كان حلم حياتي، بس انا ما كنتش اتوقع ابدا ان انا يتم قبولي لان مفيش واسطه، مفيش حد مانيش ابن مثلا وزير فلاني ولا ابن. المهم حضرتك لما تقدمت فوجئت ان هم محددين ميعاد لكل المتسابقين، كل يوم ياخدوا قدم للوظيفه دي حوالي 4000. الدكتور فتحي سرور ولجنه كان فيها الاستاذ كمال الشاذلي الله يمسيه بالخير، وكان فيها الوزير احمد سلامه، كان وزير شؤون مجلسي الشعب والشورى قبل ما الاستاذ كمال الشاذلي كان يتولى المنصب ده بعد كده. وكان فيها كمان يعني اساتذه قانون مشهورين، حد من الناس المشهورين قوي. المهم اللجنه دي ربنا اكرمني فيها، كل ما يخشوا طلبه يقعدوا كتير قوي ويطلعوا ما فيش تعليق مع حد فيهم، اسئله بيسال ده لوحده ده لوحده ده لوحده. فالدكتور سرور فاجئني، انا لما جيت دخلت قال انا قاعد اشوف بقى مين بتاع الشريعه والقانون اللي جاي متقدم ده. انت الوحيد ولا ايه؟ كنت انت الوحيد اللي انا الوحيد اللي شريعه وقانون. ما اصل شريعه وقانون ما حدش بيجيب جيد جدا الا بالصعوبه.
فخلي بال حضرتك دي كليه عامله زي الايه، يعني لها كده سمات خاصه، لان الساده العلماء اللي في كليات الشريعه والقانون بيعتبروا ان هم لما يدوا طالب من طلابهم درجه جيد جدا، امال هم يقول لك احنا ما فيش حد يصل الى درجه الامتياز في العلم الديني بالذات المجال الشرعي. ودي وجهه نظر يعني عندهم تحترم. ف2000 بتاع الشريعه والقانون، اول ما قعدت قلت له انا يا فندم، قال لي طب تعالى بقى بتاع الشريعه والقانون. هو طبعا دراسته ووعيه السياسي محنك. قال لك بتاع الشريعه والقانون ده هتلاقيه مش ماهر في القانون، هتلاقيه كل تركيزه الشرعي في الشريعه. ما هو اول مره يختبر حد خريج شريعه وقانون. وهو تلاقيه بدايه قال لك ده لو كويس ناخده لان يبقى طعم جديد في الفريق الموجود. بس لو عندنا قضايا عايزه بحث فيها بعد شرعي اهو هيبقى بس هو ايه الحقيقه اداني الاحساس اول ما قال كده انا كان ممكن اصاب بالاحباط. بيخضك مصاب بالاحباط. فقلت له انا يا سعاده الرئيس، فقلت له مش ناسي اليوم ده بقى. قلت له فخامتك انا سعيد ان انا قاعد معاك. قال لي ايه فخامتك؟ وقعد مات من الضحك على فخامتك. فانا طبعا بقول ده كان حلم ان انا اقابل الدكتور فتحي. كان هو ساعتها رئيس مجلس الشعب. الرئيس ورئيس مجلس الشعب في اول دوره، وكان قبلها وزير التربيه والتعليم. فانا مشهور عندي يعني مش بس عشان رئيس مجلس الشعب، هو مشهور لانه كان وزير التربيه والتعليم متميز، فترك اثر في عقول الناس وبالذات الشباب اللي كانوا في سننا. لذلك الحقيقه اللقاء ده انا ما بنساهوش ابدا بكل حذافيره وبفتكره. بتقول ضحك على فخامتك. ضحك، ده مات من الضحك الدكتور فتحي سرور، ولغايه دلوقتي بيفتكرني. يعني انا بقيت يعني حد انا بعتز بيه، يعني مع الفارق الكبير في السن والمقام والخبره، لكن هو كونه يعتز بيا انا بعتبرها شهاده فعلا ووسام ليا، انه يقول انا بعتز بالزعيم المحترم. انت زعيم حزب محترم. ما يقوليش الا كده على فكره قدام الناس كلها، ودي حاجه طب نرجع وانت لسه بيختارك لسه عن اخلاق الدكتور فتحي سرور. بس شوف الفرق، شوف بقى كان بيختار التلميذ بعنايه، عشان كده بيوقر تلميذه وبيحترمه لما بيحقق ليه هدف معين ويثق في يعني نشاطي وخبرتي وعملي الحمد لله. فالاول في هذه المقابله اللي انا ما بنساهاش كانت على ترابيزه المجلس الكبيره اللي هي بيجتمعوا عليها يصدروا فيها قرارات الدوله المهمه. فالترابيزه قلت انا بشوف فيها كام كرسي دي؟ قلت ده فيها كتير، فيها بتاع 50 كرسي او اكتر يعني على فكره. فانا قلت الترابيزه اللي انا بشوفها في التلفزيون فعلا. فاكر يوم ما كان الدكتور يوسف ابو طالب تولى الرئاسه وقعد عليها، فالمحفوره في ذهني. فاكر برضه الدكتور رفعت المحجوب في نهايه عمل المجلس اللي هو انتهى سنه 90 وتولاها منه الدكتور فتحي سرور، برضه فاكر الموقف ده. فانا برضه كان لها خضه شويه، بس انا بحاول اشعر نفسي بالثقه يعني ما انا جايب جيد جدا والاول على الجامعه، احساس كده في مغلب بالغرور شويه. بس كانت يعني ربنا سبحانه وتعالى مديني نزعه اللي هو ايه، اي حاجه مش هتبقى قد اللي انا عانيته وانا عندي 16 سنه ونص، وفي بلاد بعيده عن بلدي تماما، وفي بلاد ما تقدرش تخشها الا بتاشيره، يعني حتى لو عايز تشوف حد من اهلك ما يقدرش يجي لك. فكان اللقاء الى حد ما سلس واداني فرصه ان انا ارد واتميز في وسط زملاتي. كنا حوالي 6 بيتسالوا باسئله معينه. كان المستشار فاروق سيف النصر، اصل انا عمال افتكر مين اللي كانوا مع الدكتور فتحي كان وزير كوزير العدل. فطبعا اصل اللي هيشتغل في المجلس ده هيبقى حد هيثقوا فيه جدا، بالذات القانوني. ممكن جدا يكلف انه يعد مذكره تتعرض على سياده الرئيس رئيس مجلس الشعب شخصيا، فيبقى لازم تكون حاجه يعني خبرات متراكمه وحد عقليه متميزه. فربنا اكرمني انه سالني سؤال غريب قوي. قال لي قول لي بقى اول سؤال، قال لي اشوفك يا بتاع الشريعه انت بقى. الدكتور فتحي سرور اهو ده الراجل العبقري بتاع زمانه فعلا. ما سالنيش، قال لي ايه رايك لما محكمه النقض في اسكندريه تقر بنقض حكم؟ قلت له يا سعاده الرئيس اسمح لي يا فندم، محكمه النقض ما ينفعش تكون في اسكندريه، محكمه النقض لابد وفقا للدستور محكمه النقض مقرها القاهره. قال لي انت مش شريعه وقانون بقى. لا استنى يا انت ما شاء الله انت لا انت ايه. قال لي انت نبيه بقى. قال لي كلمه كده والله قال لي نبيه دي على فكره من الفاظه فعلا اللي بيقولها. فقال لي انت نبيه ولبق. قلت له يا سياده الرئيس بقى، كنت انا قلت له فخامتك وضحك في الاول، فاخدني شويه على الايه، فك التنشنه اللي انت ممكن تعامل بيها رئيس كبير زي الدكتور فتحي سرور. بعديها سال الزملاء التانيين واضح كده يعني ايه، دون طبعا التقرير من شان احد، اللي كانوا معاه كلهم مفيش حد فيهم قبل. ده اليوم ده كله ال 200 اللي امتحنوا مفيش حد قبل. وفوجئت ان انا اسمي
من ضمن المقبولين بعد ايه عصرني في الاسئله بقى لما قال كده. قال لا ده نخش بقى. النتيجه كانت بتعلن في نفس اليوم؟ بتعلن بعدها بشهرين ثلاثه. بعدها بشهرين بعد شهرين ثلاثه تحريات، والتحريات بقى تعبتني بصراحه. قال لك الراجل ده كان بيسافر الكويت بيتعامل مع اي دوله اجنبيه، ويا ترى مين معاه، CIA ولا CIN ولا يعني كانت شغلانه. يعني انا عانيت في التعيين بامانه، لان البلد فيها امن قوي. انا بحترم على فكره جهاز الامن في مصر وما بيظلمش. وفاكر ساعتها كان شيخ العرب الراجل المحترم اللي انا لجأت له وفتح مكتبه وزير الداخليه، ورحت له قلت له يا فندم انا اللي هو عبد الحليم موسى رحمه الله، وبنته اسمها مدام وفاء دلوقتي دي مديره مكتب دكتور يوسف بطرس غالي وصديقه ليا، بقول لها انا بعتز بيك عشان والدك انصفني وما كانش يعرفني، انا لسه حته خريج يعني لا انا ذو منصب ولا حاجه. ففاكر انا لما حدد لي موعد ورحت، مش مصدقين الناس بتوع مكتب وزير الداخليه تحت، انت يا سياده الوزير انت بتشتغل ايه؟ قلت لهم انا خريج شريعه وقانون. طبعا اقول لهم طالع الاول على الدفعه والكلام ده، هم الكلام ده ما بيفرقش معاهم. قال لي طب استنى شويه الموعد اللي هو محدده بالظبط، اتفضل اطلع فوق. طلعت فوق قعدت مع سياده الوزير، لقيته فعلا كلمه شيخ عرب دي شويه عليه، قول اقل من كده تواضع واكثر من كده حبا في الناس. يعني الراجل ده في اليوم ده فعلا هي دي الحاجات اللي انت تتماشى مع كلمه برنامجك وعنوانه لما بتقول يا رب. انا فعلا كنت بقول يا رب في اليوم ده، لان مش هو ده اليوم اللي كان فيه التعيين بس، ده كان فيه اليوم اللي اما كل اللي انت عملته في حياتك يتحطم او يبقى انت على حق. فراح الراجل قال باللفظ كده، قال لهم يا جماعه، اتصل باللواء قال له يا درش، اللواء ده مصطفى عبد القادر كان رئيس مباحث امن الدوله، يا درش لما واحد من ولادنا في مصر يطلع الاول على جامعه الازهر نعمل فيه ايه؟ قال له يا ريس يبقى زي الفل. قال له يعني ايه نكرمه؟ قال له اه طبعا يا ريس نكرمه، انا سامع السبيكر يعني هو مسمعني. شوف في وزير داخليه يعمل بهذه الاخلاق الجميله يعني. فانا فرحان قوي انا بسمع الكلام واكيد مشدود. فقالوا طب ايه رايك لو كان رغم تفوقه ده وكل كفاحه ده احنا نضيعه بجره قلم، نعمل ايه؟ قالوا لا ازاي؟ قال له استاذ احمد بيومي الفضالي، اسمي ثلاثي كده، استاذ احمد بيومي الفضالي ده طالع الاول على جامعه الازهر في كليه شريعه وقانون، ونجح قدام الدكتور فتحي سرور العالم الجليل في القانون عشان يبقى من ولادنا في مجلس الشعب. نوقف بقى الطفره دي بتاعته ولا نقف معاه في المستقبل؟ قال لا ابعتوا لي يا فندم حالا. نزلت له الحقيقه وقد قضي الامر. قال بس احنا كنا بنسال انت سافرت الخارج كتير وسافرت كذا فبنعرف ايه، وما اعرفش ما فيش حد ملوش قريب من بعيد ملتحي مثلا، فلا واحد من قرايبي ملتحي وواحد تاني مش عارف ايه، لكن الناس ماليش صله بيهم. فقال لك لا احتياطي ما بلاش يتعين في المكان ده عشان ما نبقاش قلقانين منه، نريح نفسينا. وقد قضي الامر فعلا، وصدر قرار وزير الداخليه باعاده البحث، وتاكدوا ان انا يعني حد الحمد لله ذو صفحه بيضاء وناصعه، وان انا كمان ما اتخذش في ذنب حد، حتى لو ليا حد انا اسف يعني ليه اتجاهات دينيه او ليه اتجاهات ثانيه، انا ابقى معتدل، فانا مسؤول عن نفسي. ودي قاعده الحقيقه حتى الرئيس مبارك يمكن نبه لها اكتر من مره، وفي عهد الرئيس مبارك تحققت العداله دي. قال لهم ما فيش حاجه اسمها تحريات حتى الدرجه الرابعه. افرض واحد من يعني ده واحد ممكن يكون بيكرهك، انا اسف يعني، من نسايبك من بعيد تقوم انت تتضرب سببه كمان، يعني يبقى كارثه. فدي من ضمن الحاجات الحقيقه اللي في مصر اللي فيها سياده قانون وفيها نوع من العداله والشفافيه. ربنا اكرمني ورجعت اليوم ده فورا. فوجئت بقى بحاجه، مجلس الشعب مش عايز بقى ياخد بمجرد ايه كلامي بورقه انا جايبها من الداخليه ورايا، قال لك لا المسابقه خلصت. تخيل بقى يقوم اللواء عبد الحليم موسى ربنا يرحمه ويغفر لي ويتجاوز عن سيئاته، ينزل بعربيته ويقابلني على باب المجلس. لك هذا يعني من غير واسطه، من غير لك ان تتخيل هذا. الراجل ده في دار الحق واحنا في دار الباطل، ومش يعني مش هينفعنا في حاجه. لكن هذا الرجل ادعو له من كل قلبي كما ادعو لوالدي بالرحمه والمغفره، انه بالفعل تحرك لمجلس الشعب عشان يخش للدكتور فتحي سرور انه هذا الرجل ما ينفعش يتظلم، ده راجل. وقال كلمه عليا انا مش عايز اقولها عشان ما تبقاش شكر في نفسي، قال ده يكون له مستقبل عظيم، ده تاريخه، لانه ارى دوسيه بقى. قال لك ايه ده اللي يجاهد ده ويكافح ويحقق كل ده ما ينفعش نقف في سكته. راجل يحترم نفسه ويحترم الناس وبينجح وبيشتغل. قال كلام حلو قوي عليا، انا مش عارف اقوله عن نفسي.
الدكتور فتحي سرور راح نادي سياده المستشار سامي مهران، ده امين عام المجلس، يعني هو وزير شؤون المجلس. هذا اليوم لا انساه، قال له يا سامي بيه خلص ورق الاستاذ احمد فضالي حنفي، استلم عمله دلوقتي. استلم عمله دلوقتي واستلمت عملي في نفس اللحظه. ودي كانت مفاجاه فعلا، قلت فيها يا رب وربنا كان اقوى من كل الدنيا ومن كل الناس. طيب خليني اسالك سؤال صريح. انت بتحكي وحكايتك لذيذه وانا قاعد بسمع، اتفضل. وبحس انك انت موفق او منصور بشكل ربنا مش منطقي. يعني كلامك مش منطقي. واحد متزوج ومخلف ويطلع الاول وعامل بيزنس وطالب في بس ما كنتش طالع الاول في التجاره ولا البيزنس على فكره، خلينا ايا كان، ما هي دي كلها يعني مشاغل. يعني دلوقتي لما نيجي احنا اي طالب ونقول له هتشتغل معانا هنا وهتبقى في الكليه وهيبقى كويس. عندك ولاد مش معقول، حاجات ما تصدقهاش. ما تصدقهاش. ثانيا انت بتقول مالكش واسطه وي ووفقت في المقابله وقبلت في كل الوقت. واحد بيحفى عشان يروح مجلس الدوله ولا يروح معرفش عشان يخش وكيل وزاره ولا عشان يبقى معيد، انت كل ده كان معاك. وبعدين وزير الداخليه يستقبلك ومسؤول امن الدوله الاول يرحب بيه. انا بقول الكلام ده يعني الكلام ده كله اجهزه الامن بتشوف الكلام ده. السؤال ده كله موثق. السؤال الان انا بقول لك ان ده شكله مش بفضلك يعني. بفضل ربنا. بفضل ربنا، بس ده له سبب. عمال بقول ايه؟ اقول ايه؟ يا والدته طيبه قوي، يا والده طيب قوي. مش هو، انا عمال بقول انا شكلي مش طيب، انا شكلي انت شكلك مش طيب. لا انا بعتمد معاك انك سياسي، والسياسي مش بريء. انت بتخاف منهم، مش بريء يعني وناجح. واحد ناجح سياسي يبقى عندنا احنا مش بريء كده، مش بتاع ربنا. لا مش عارف انا حاطط نفسي ليه في محل بس اسالك السؤال. اتفضل. فعمال اقول ايه؟ اكيد والدته فيها خير قوي، وعماله تقول يا رب، هي اللي بتدعي له. هو فاهم ان هو شاطر، هو مش، انا عمال بقول هو مش شاطر، ده والدته عماله تدعي له. راح الكويت ونجح واتجوز وماشيه، والكليه وماشيه، وتعيينات وماشيه. او والده. سيبني اسالك السؤال الصريح، هو والدك ولا والدتك ولا الاثنين؟ وقول لي ازاي. خلاص انا ما تناقشنيش في انت شاطر ولا مش شاطر، نبقى ناخدها تاني بعدين في. بس انت مش شاطر وانت موفق بفضل دعاء الوالدين او احدهما. قول لي هم كانوا ايه بالظبط؟ هقول لك حاجه طبعا انا بس خليك عشان ده نقطه مهمه. حتى لان الواحد مننا قد ينصر، وغالبا ما بينصر بصلاح الوالدين اكتر ما هو بشطارته. هقول لك حاجه. ده اخر حتى سؤال. لو انا كنت شاطر وعايز اقول على نفسي شاطر، الشطاره مش هتدوم، لكن اللي هيدوم رضا ربنا عليك. اعتبر ان والدي كان مثالا للزهد. عمرك شفت واحد يزهد في كل الحياه ويشوف الاعتكاف؟ لازم تعتكف اسبوع في رمضان في المسجد. كان والدي بيعتكف معظم شهر رمضان في المسجد، وعنده زوجتين يعتكف. احسن يكون كان بفرصه يهرب بقى من الاثنين. بالعكس. كان فيه، بشوف فيه كده، هقول ايه، مفيش حد في صفات الرسول صلى الله عليه وسلم. لكن والدي كان بينقل لي بما يعني يحكي لي من وانا لسه. انا فاكر كنت انا وناجي اخويا صغيرين 3 سنين و4 سنين مثلا، في السن ده. هو اكبر مني 3 سنين ونص، يعني انا في 3 سنين او 4 سنين سن انا، وناجي اخويا اكبر مني. كان ياخدنا البلد اللي فيها والدته بعيده عن الشرقيه حوالي 10 كيلو، عن الزقازيق بيتنا اللي في المدينه. كان ياخدنا قبل، بس لازم يكون قبل غروب الشمس، عشان نقرا القران الكريم على قبر جدتي امه، على مشي على الاقدام، ما يرضاش نركب عربيه عشان يتحسب له الثواب. انت متخيل لما واحد يأثر فيك ده وانت لسه مش طفل، ده انت اقل من طفل، انا ما عنديش وعي لسه. فكنت انا وناجي اخويا نقعد نزق في بعض، مش قادرين، تعبنا من المشي. هو يروح بنوع من اللطف كده والمداعبه، يلا ثوابكم بقى قد كده، ده انتوا لسه صغيرين قد كده وهتاخدوا ثواب اكتر مني. مره وصلنا، شوف احترام الدين وقواعده، مره وصلنا والمغرب بيقدم واحنا داخلين على المقبره، راح راجع بظهره. بيعلمك قيم. مشينا 10 كيلو وهنرجع 10 كيلو يا دكتور عاطف. انت متخيل؟ بقيم انت بتتعلمها، بيحفرها فيك. صلاه الفجر كان لا يمكن. انا دلوقتي ساعات بهمل صلاه الفجر، بدعو ربنا انه يغفر لي، بصليها الصبح قضاء احيانا نتيجه الهموم دي اخر السياسه، دي اخر السياسه. لكن معظم وقتي بحاول اصلي الفجر في ميعاده الحمد لله. لكن والدي كان لا يمكن يترك حد من ولاده في البيتين ما يصليش الفجر. حاضر، ده الناس كلها اللي متابعينا او يشوفونا دلوقتي يشهدوا بذلك قبليه.
لا يمكن. هما البيتين كانوا جنب بعض ولا بعيد شويه؟ لا كانوا بعاد عن بعض شويه. يروح بعاد، يصحي ده بس الاثنين في الزقازيق. صح، لازم ونجتمع في مسجد واحد. كان اسمه مسجد النهضه على الكوبري الجديد بتاع الزقازيق. في كوبري جديد كده، ميدان الكوبري الجديد ده ميدان مشهور. عايز اقول لحضرتك كان الوالد من كتر ما هو زاهد الناس تقول عليه ايه الراجل ده؟ الراجل ده مش طبيعي يعني. درويش؟ مفيش حد، ده درويش، ده مدروش الدين ده. هو كان محب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، مطيع لله طاعه عمياء. صعب ان انا، اكيد في ناس كتير زيه، اكيد ربنا سبحانه وتعالى يعني الخير في وفي امتي اليوم الدين كما حكى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن انا عايز اقول في حاجه اجمل من كده، انك تشوف والدك وتتاسى بيه. اصلك مهما كلنا بيتحكي لينا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن ما حدش جات له فرصه ان ابوه يبقى قريب من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ينقل له ويحكيه ويعلمه. فانا مهما رحت، لو وديتني المانيا هظل. انا لما رحت المانيا، الناس بتروح المانيا تتفسح، انا رحت المانيا فتحت فرع للشبان المسلمين في ميونخ. انا رحت النمسا، كل ده بسبب مؤتمرات الشبان المسلمين، فتحت فرع للشبان المسلمين في فيينا عاصمه النمسا. رحت امريكا بجهز لفرع من سنه 2005 في ولايه ميتشيغان الامريكيه. لما بروح دوله اجنبيه فيها الحاجات اللي انت عارفها اللي ما تتماشاش مع قيمنا، مش عايز اقول لك انا عمري ما جلست في مجلس فيه شرب خمر، رغم ان انا كان عندي 16 سنه ونص. طب ايه اللي يمنع بقى؟ انت عارف كان والدي كل خوفه ان انا اقعد في جلسه بره مصر مش تحت عينيه وحد يقنعني ان انا اشرب حاجه ممنوعه. عشان كده لغايه هذه اللحظه ما بعتبرش ان دي بس ممنوعه، انا بعتبرها هتتهز لها الدنيا، هتهز لها الدنيا باركانها لو انا اقتربت من حاجه زي دي. فعلا اللي بيتعلمه الانسان في صغره وفي نشأته يا دكتور عاطف صعب انك انت تزرعه في نفسك. عشان كده انت لما بتقول لي انت من السياسيين، يا بقول لك صدقني لا، انت ما تستغربش، لان هي دي، ما دي معجزه ربنا سبحانه وتعالى، كيف لا وربنا يقدر. يعني هقول لك حاجه، انا قلت يا رب مؤخرا قدام الناس كلها في برنامج من البرامج كان فيها معتز الدمرداش، لما كنت رئيس حزب، ورئيس الحزب فجاه بدل ما انا امين عام راحوا منتخبيني بعد ما بقيت رئيس حزب ب3 شهور بقيت الرئيس العام. الرئيس العام للشبان المسلمين في مصر، يعني انت رئيس على اكتر من 2 مليون وشويه اعضاء. انتوا عندكم كام فرع؟ عندنا 116 فرع داخل مصر بخلاف الفروع خارج مصر. ال 116 فرع في فرع واحد فيهم اعرفه يصل فيه العضويه الى 100,000. فرع واحد يصل فيه الى 100,000، وبالتالي انت عندك حجم كبير من الناس وقيادات. يعني فرع المنوفيه، فرع القليوبيه مثلا، محافظ القليوبيه السابق هو رئيس الفرع، وهكذا في ناس شخصيات عامه كتيره. فكوني اخذ هذا الشرف وانا قد لا استحق في من هو اكثر مني علما واكبر مني سنا وافضل مني مقاما، لكن ربنا سبحانه وتعالى كون يتخير لي ده، والناس تجمع بما فيهم العالم الجليل فضيله الاستاذ الدكتور احمد عمر هاشم على اختياري رئيسا للشبان المسلمين. انا ده بعتبره مش وسام، ده انا بعتبره هديه من المولى سبحانه وتعالى، لان انا ما اقدرش اعملها مهما اجمعت الناس في الشبان المسلمين على انهم ينتخبوني. صعب، لان اختلاف ارائهم واختلاف توجهاتهم، وده من المنوفيه وده من الوادي الجديد وده من سوهاج، وده الناس بتنتخب